C'est un trophée. هذا مش كبير. يا تصور على روحك. بردوا على بردوا. ما هاي يتضربوا في بعضهم برك. نبيها لك حل بزاف كبيرة جيبها انت. حمزة روح معاه، يقعد معايا يا سيد، روح معاه. هذيك فمالت وهذيك هذاك انا ما تطلقش واحد المرة الجاية تجيني السوق تقول لي طلقت ورجعت لي. كاين هذه انا ما تطلقش. ما عارف هذيك هاي تديوها ولا روح هات لك. هاي وراك هاي بقطع له هذا، بقطع له هذا شحال لمن هذا ما شحال ما شحال عطاه بيدي عمي. ها هيا البيض، هيا البيض، اروح له. عرفت عمك يصور فيك. شو البيض تاع السمان ما كاينش ولا تاعش؟ ولا تاع ها بطوها الوزان. قول وراء الجدة، وراء الجدة، وراء الجدة، وراء الفروج، وراء الفروج، ها وراء الفروج، ها وراء الفروج. يعطيك الصحة هكذا يوري لهم. هذه البطة. هذه وش هني؟ قول بطة. قول. قول بطة. قول بطة. بطة. وهاد الحمامة وش شني؟ ها؟ شنو يبو سعاد؟ شنو هذا عمي رشيد؟ والله ما نبطا. هزها صغير نشوفوها كيفاه. هزها ربي يصرف في يدك. شنو الخرد هذا؟ هذه حاجة هايلة هذه. حاجة زينة هذه راهم يشجعوا بها المجتمع. وري تشوف. وريها من تحت، وري دورها هكذا كرعيها كيف موسيين. ايه الله يبارك. تعرف توريها شوف ترى. الله اكبر. هذا متحوفه. ترى bien متحوفه هكذا خليها. حطها في الارض برك خليها. حطها في الارض خليها. ما شاء الله، هذه وش يقولوا لها؟ هذا بوسعادي. هذه يسموه الحمام. منين بوسعادي هذا؟ بوسعادي ما عندوش حمام كيف. والله ما يكون. هذا غريب. مشيهم مشيهم. شحال يسواو هذو؟ 300 الكوبلة. 300. ما شاء الله. وش لازم لهم باه يعيشوا هذو؟ وش ياكلوا؟ جمع. برك. خلينا الماكلة ولحمهم يتكلوا. قد يوزنوا هكذا كي يكبروا. هذا هو الكبر تاعهم. الله يبارك. ما يزيدوش يكبروا هذا. واش هذاك من 170 انثى ولا ذكر؟ انثى ولا ذكر؟ انثى ولا ذكر؟ ذكر هذا. هذو ولادهم مالا؟ ولي تحت. الله يبارك. شوف احسن هزوا احسن. خلينا نشدوا اضرب. انا نشدو، حط حط حط، نشدو. هاني جايك. بسم الله، الله اكبر. هو ما يجيبش هذا 2 كيلو، 2 كيلو يجيبها، اي يجيبها يجيبها. شد شد، ها بيهرب لك ويروح النار. 15 15 هاي انت الحاج. احنا خلينا نصغرنا في برك، في برك. لا، خلي خمسة، ثلاثة. 45. ثم هذا يسموه السمان. سمان، وهذا ويشروه على جال لحمه ولا على جال بيضه؟ على جوج، بيض ولحمه. مليح ل l'anémie، مليح للسكر. ايه، الله يبارك. وبدا يسوى الفلوس. هذا فلوس ولا هذا هو كبر؟ كبير. هذا راه هذا هو كبير، الله يبارك. بدا يسوى هذا الوحده؟ 15000. ايه، الله يبارك. وقدام ما واحد يشبع، قدام لازم وحده. ايه. شوف كيف لازم نشوفوه، سمين، خشين. وش تاكل انت؟ الله يبارك. تقطع تقطع هذا كل ما يشرح لنا قلت لك. وش رايك عم اسماعيل؟ السمان كليت ولا ما كليتوش؟ اي والله، انا صيدته، ما هوش هذا. صيدتو؟ با صيدتو؟ بس لا. ها؟ صيدته، رحت حتى عين بسام. قد كنتوا تحكموا في الخرجه؟ إيه، وكل واحد وما جاب دراهم. يعني وانت ذاك الوقت يعني؟ كنت نجيب 8، 10. وكنتوا انت تصيدوهم باش تاكلوهم ولا؟ ايه، باه ناكلوهم. ولا تبيعوهم هكذاك؟ لا لا. وفاه يصلح هو؟ هو ها؟ يصلح في الشربه والشواء، الشربه تاعو ما تشبعش عليها. هي. هو والحجر كيف كيف. وزيد والشوا ثانية. شوي شوي. وكيف لحمه؟ كيف مواسي، حمر يخرج ولا كذا؟ احمر فيه، مش لا هذا. يعني كي تاع الدند ولا كيما ابيض كي تاع الدجاج؟ لا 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 لا، احمر، مش domestique. إيه. sauvage. بنين. ايه، بنين. اللحمة الهاربه كل تلقاها، كما الارنب، كما الحجله، كما وقتاش ما يصيدوهش؟ هو عنده période، درك مازال ما حتى la fin janvier ولا باه يخلصوا الصيد ولا؟ كي يحبس الصياده تاع الحجل وتاع الارنب، يولي الصياده تاعو من بعد ما يحصدوا القمح والشعير. ايه، تصيد بعد ما من ماي الفوق. على باش يبيض وينضر الفروخه تاعو باه يصيد. عنده ثاني la période تاع الصياده تاعو. ما غير السمان، واش كنتو تصيدوا من الطيور؟ كنا نصيدوا الحجل، الارنب سيدي. طيور طيور. ايه. الحجل ولا وزيد؟ الحجل والارنب وهاك السمان اسيدي، البراك ويسموه. البراك تصيدوا؟ وين تصيدوا البراك؟ في الويدان. وين وين وين؟ واد اللحم وكذا، كان هنا في وادي مسلا كان كاين. بصح يتصيد العشية ضيقه خلاص، على بالكم في النهار ما ولا البكره. وهل لازم لهم matériel spécial ولا بنفس السلاح تحكموه؟ السلاح تاعنا normal، نصيدوا به احنا السلاح تاعنا عادي. الصاشم ولا؟ إيه. قد عندك ما صيدتش؟ ايوه، انا ساعة على ساعة ونروح. مازلت تروح؟ نروح. كاش خلصت الدنيا معاك. ان شاء الله. الله يبارك، بارك الله فيك. صيد، وقلت لك لقطه، الكدري، زرزور. هذا كل هنا في العظمى. هذا شوف، الكدري يسمى قاعد احنا في البلاد، اللقطة والزرزور يميقري. ايه، يجي من وقت لوقت. يجي من وقت لوقت، ودرك راه نقص اللقطة هذاك كي يجي يغطي الشمس. عييت انا نضرب به. يجوا للسبخه ولا لمن؟ لا لا لا، يجوا في الحمايد. إيه، الله يبارك. وهذه سمانه. هذه سمانه. ايه، اعطيها لنا cadeau. هاك. كثر خيرك، يرحم والديك. رمزية. ايه، يعطيك الصحه. فهمت ولا؟ انا دبرنا سمانه. إيه. كنا نروحوا جهة واد اللحم وننصبوا له العشاء. يجي يشرب، هو يشرب ويجي طاير، احنا نضربوه. آه، قلبه يفرفر. نضربوه بزوج وجوه، الوجه نطيحوا فيه 30، 35 طير. كيش منها؟ والله. وجه واحد. وجه واحد، عيال سعيد بو يشرب يرحمه. ها؟ هو بالقاسم بن شادي. ال sachet هذيك تاع الطعمان قريب النص تاعها 450 طير داوه. وشدوهم تصدقوهم ولا؟ صدقوهم. انا خطره 312 ما لحقت للدار، لحقت ب 10 دور مديتهم. عارفينك الناس وين انت عاقب قال لك هات شوي. ايه شنو ذاك الوقت وسمعنا بين اللحم. ايه انتم رياضة. رياضة. ايه ايه سي اسماعيل ما كان والو، نقصد كلش. نقص كلش. السنة الحجل ما تسعاش. والسوق في رايك par rapport العوام فاتوا راه موجود فيه الطيور ذوك ولا ما كانش؟ السوق هذا. السوق هذا واش هو تشوف فيه واش فارغ. الدجاج والحمام. بكري سنة كانت بكري راه البيض بالقفاف. ها سيدي والوز والبراك والدند. الدند كيما تلقاش لنا في السوق تلقى واحد 200 250 دينار. شوف الدجاج جابوا هذا الدجاج جديد هذا خش السلعة تاع الخارج. تاع الخارج تاع مصر كذا. لا تجبد هكا يقول لك 150,000. ايه بكري بكري يشريوا باه ياكلوا. بكري راه الدجاج العربي واش ياكلوا الناس تدي على جال البيض، واللي يحب ياكل يدير الفرارج. ايه العربي هذا يدير حاله. البيض اليوم راه يسوى 25 100 و27 100 الوحدة. وبكري حنا يسمى طايحة حاجة البلاطو طايح بواحد 75,000. ايه الله يبارك. بكري ما شتي. بكري كانوا الجماعة ينظروا شيء يدوا للدواير يشربوا ب3 فرانك و2 فرانك. هيا يعطيك الصحة.